نظرت لي بأعين ملؤها بريق الحياة الزائف، وقالت لي بثبات أنني لست ندا لمستواها، وأنا لست على مقربة مما يكفي لحبها ولحب أمثالها. ويا ليت الموت لاقتني قبل سماعي لكلامها، ويا ويلي على حياة جعلتني في موقف كهذا. فأنا من أعماني الحب، وأحببت حياة ليست لي، وركضت وراء بريق أعين لم تكن لي، ومت شهيدا لدرجات اجتماعية لم أخلق لعيشها. كما قال علي رضي الله عنه: لو كان الفقر رجلا لقتلته، ولكن ها أنا الفقر يقتلني ويقتل قلبا أحب وانكسر. يا ليت قارئة فنجاني حذرتني من حب ما ليس لي، ويا ليت أبي أخبرني أن فقري صار كعاهة مستديمة تبعد كل ما أحبه عني. فأنا من لم يكترث لمال الدنيا قط، وضاجعت النجاح صباحا وسبحت في بحر الحب ليلا، وتركت النوم لمن عرف للمال سبيلا. أنا من أفنيت حياتي بحثا عنها، وصرت الآن في هامش من قال أحبك لمن لا يكترث. وهل هذا قدري؟ أخبروني، هل هذا قدر كل من أحب؟ أم أنا في رحمة من لا يحس؟ أسأظل سجين الحزن رغم الجو المشمس؟ أسيبقى الحب على هذه الأرض، أم أن العالم استبدله بمصالح متبادلة؟ فإن كان الحال على شكله هذا، فأستحي العيش بين ناس لم يعرفوا للهيام طريق، ولم يكترثوا لغنى الجوف والشهامة. ومهما هويت عيونها اللؤلؤية، فلن أنسى نظرتها الدونية التي قتلت كل أمل في قلبي. لعل الدنيا تنسيني في ظلم الأيام. يا ليتني مت قبل أن أكون اختيارا ثانيا أو ثالثا أو 100 بعد 1000 لقلب تقت لاقترانه والاختلاء به لوحدي. كانت هي معركتي الخاسرة، وأنا كنت عبدا لطلباتها، فقد كانت هي ملكة قلبي. رسمت على جدران قلبي البائس اسمها وكلمات حبي لها بكل لغات العالم. غادرت جنانها قبل أن ترميني، وأنا أحافظ على ما تبقى من كرامتي. فأنا الآن عبد لذكرياتها، ولا أقدر على فراق صوتها الذي يتردد في بالي. أنا آسف، ولكنني عاجز، لا أقوى على قهر الرجال.